بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أهلا بكم مجددا مع باب المخارج والصفات، ووصلنا لحرف الكاف. وفي هذا الدرس سنتعرف على عدة أمور. أولا سنتعرف على صورة الكاف في القرآن، يعني شكل الكاف ورسم الكاف في القرآن. سنتعرف على حالاته في القرآن، سنتعرف على مخرجه وصفاته، وسنتعرف كذلك على حالة إدغامه في نفسه في كلمة يدرككم، وسنتعرف على كيفية تطبيق صفتي الشدة والهمس معا في الكاف الساكنة، ونتعرف على أبرز الأخطاء الشائعة في نطقه كالتفخيم والقلقلة وترك الهمس أو المبالغة في الهمس. وفي الختام نتدرب على كلمات عديدة لحرف الكاف من القرآن الكريم. فبسم الله نبدأ. حرف الكاف يأتي في القرآن الكريم متحركا بالفتح ككلمة كتب، أو بالضم كتب، أو بالكسر كتابا، ويأتي مشددا بالفتح ككلمة أكالون، أو مشددا بالضم ككلمة يزكون، أو مشددا بالكسر ككلمة منفكين. ويأتي منونا بتنوين النصب ككلمة ملكا، وفي هذه الحالة يرسم ألف من أجل المد العوض. ويأتي بتنوين الضم ككلمة فإمساك، أو بتنوين الكسر ككلمة أفاك. ويأتي ساكنا ككلمة يشرك. ويأتي ساكنا مدغما في مثيله مجردا من رمز السكون، والكاف الثانية مشددة بسبب الإدغام الكامل. وهذا أتى في كلمة واحدة في القرآن الكريم بأكمله في كلمة يدرككم، كما سيأتي معنا في الشرح بعد قليل. ويأتي بهذه الصورة وعليه رمز المد الطويل مع الحروف المقطعة في فاتحة سورة مريم في قوله تعالى كاف ها يا عين صاد. إذن هذه صور الكاف في القرآن يأتي متحركا بكل الحركات، وله حالة إدغام واحدة، ويأتي في موضع وحيد في الحروف المقطعة. سنوضح هذه الأمور بعد قليل. الكاف تخرج من أقصى اللسان مع الحنك اللحمي والعظمي. هذه المنطقة الوردية هي منطقة الحنك اللحمي، وهذه الصفراء هي الحنك العظمي. ولو قلنا أن الكاف تخرج من أقصى اللسان مع الحنك العظمي كذلك صحيح. إذن يرتفع أقصى اللسان ويلامس الحنك اللحمي والعظمي، وهذه الملامسة شديدة فتغلق المخرج، وبالتالي ينحبس الصوت، وهذه صفة الشدة. ثم يفك المخرج فيجري معه النفس، وهذه صفة الهمس. إذن الكاف حرف شديد مهموس، وكذلك هو حرف مستفل رغم أن أقصى اللسان يرتفع، ولكنه ليس من حروف الاستعلاء، وذلك لأن الصوت مع الكاف لا يتجه لسقف الحنك الأعلى، بل يتجه لخارج الفم مع صفة الهمس. لا ننسى في تعريف الاستعلاء أو التفخيم قلنا أن الصوت يتجه لسقف الحنك الأعلى. هنا الكاف الصوت لا يتجه لسقف الحنك الأعلى، بل يتجه لخارج الفم، لذلك هو ليس من حروف الاستعلاء. وكذلك هو حرف منفتح لا ينطبق على سقف الحنك الأعلى، وحرف مصمت. وكما نلاحظ مخرج الكاف تحت مخرج القاف قليلا، يعني القاف أدخل في الحلق، أما الكاف فهي أقرب وأدنى للفم. والقاف والكاف يلقبان بالحرفين اللهويين لخروجهما بالقرب من اللهاه. والآن كيف نوفق بين صفة الشدة والهمس في الكاف؟ كما نعلم الكاف من حروف الشدة أجد قط بكت، ومن حروف الهمس سكت فحثه شخص. شدة وهمس أليس بينهما تعارض؟ فالشدة مع انغلاق المخرج، والهمس مع فتح المخرج، فكيف نوفق بين هاتين الصفتين وبينهما هذا التعارض في غلق المخرج أو فتحه؟ نقول يا سادة من قال أن الشدة والهمس تحدث في نفس الوقت؟ دائما الأشياء المتعارضة تحل بالتأمل في الحالة. يعني كما نقول عمر شاب قوي، ونقول عمر كهل ضعيف، يبدو بينهما تعارض، ولكن الحقيقة ليست كذلك. فمن الممكن أن يكون عمر الأول مختلف عن عمر الثاني، فهذا اختلاف في الذات، يعني الشخص نفسه مختلف،
ومن الممكن أن الزمن هو المختلف، يعني نفس عمر ولكن كان شابا قويا في زمن ما ثم صار كهلا ضعيفا في زمن آخر، وهذا تعدد واختلاف في الزمن. إذن إما يوجد بينهما تعدد واختلاف في الذات أو تعدد واختلاف في الزمن، وعلى ذلك فهنا الذات واحدة وهي حرف الكاف، ولكن الزمن هو المختلف. إذن الشدة والهمس في الكاف ليست متعارضة، بل هي مختلفة في زمن حدوثها، أي أنها تحدث في زمنين مختلفين. فلنوضح ذلك على الكاف الساكنة أولا. كما قلنا أن الكاف فيه شدة يعني انحباس للصوت، وذلك بسبب انغلاق المخرج، وكذلك هو حرف مهموس يعني المخرج مفتوح يمر منه الهواء النفس. إذن الشدة والهمس حدثت في زمنين مختلفين، الأول الشدة يليها الهمس، انغلق المخرج فانحبس الصوت وهذه صفة الشدة، ثم فتح المخرج انفك المخرج فجرى النفس وهذه صفة الهمس. إذن حرف الكاف كان شديدا في البداية مع انغلاق المخرج، ثم صار مهموسا بعد فتح المخرج، وهذان زمنان مختلفان. إذن عندما نقول كلمة يكتب تقرأ هكذا يك، هذه شدة تأتي أولا، ثم الهمس يك يكتب والله يكتب ما يبيتون، والله يكتب ما يبيتون. أما مع الكاف المتحركة فالوضع مختلف، فالمخرج ينغلق بالفعل، هذا هو مخرج الحرف ينغلق تماما فتأتي صفة الشدة، ثم يفتح المخرج ويفك مع الحركة، ينغلق المخرج أولا ثم يفك مع صوت الحركة، نقول كا كو كي. لذلك لا داعي أبدا للمبالغة في الهمس لأن الحركة وضحت صوت الكاف، ولكن لو همسنا مع صوت الحركة خرج الحرف شديد الصخب. أما هي ضرورية مع الكاف الساكنة كي لا تنعدم الكاف بالمرة، فالهمس هنا مع الكاف الساكنة حل محل القلقلة مع حروف قطب جد، فلولا القلقلة مع حروف قطب جد ما سمعنا الحروف، ولولا الهمس مع الكاف وكذلك مع التاء ما سمعنا الكاف ولا التاء. إذن هنا في الكاف المتحركة نقول كتبا وليست كتبا كورت كتابا. الصوت مزعج ولا داعي له أصلا، فنحن لن نلغي صفة الهمس ولكن نخفف منها مع الحركة، لا نبالغ في إظهارها، فنقول كتبا كتابا كورت. تمام؟ إذن في الكاف الساكنة أولا الشدة يليها الهمس، في الكاف المتحركة أولا الشدة يليها الحركة بدون مبالغة في إظهار الهمس. أتمنى تكون الجزئية واضحة. حرف الكاف من الحروف المقطعة، ورد في فاتحة سورة مريم في قوله تعالى كاف ها يا عين صاد، وكما نعلم هي تقرأ بأسمائها وبهجائها لا بأصواتها، وكما نرى اسم الحرف وهجاء الحرف مكون من 3 أحرف، أوسطها حرف مد وآخرها سكونه أصلي، إذن هذا الألف مد لازم. أتى هذا الألف في هجاء حرف أم أتى في كلمة؟ أتى في هجاء حرف، إذن هذا الألف مد لازم حرفي. أتى بعده سكون مخفف أم مدغم؟ يعني حرف ساكن أم حرف مشدد؟ هو غير مشدد، حرف ساكن، إذن هذا الألف مد لازم حرفي مخفف. يمد الألف 6 حركات لزوما، لذلك يوضع رمز المد الطويل على حرف الكاف كما هو مرسوم في المصحف، والمعني بهذا المد هو الألف في هجاء حرف كاف، فيقرأ هكذا كاف ها يا عين صاد.
إذا هذه صورة من صور حرف الكاف عندما نراها مع الحروف المقطعة تقرأ هكذا. حرف الكاف له حالة إدغام واحدة فقط في القرآن بأكمله، في كلمة واحدة وفي موضع وحيد في الآية 78 من سورة النساء، في قوله تعالى: أينما تكونوا يدرككم الموت. أدغمت الكاف الساكنة الأولى في الكاف الثانية المضمومة، لذلك نرى الكاف الأولى مجردة من رمز السكون والثانية مشددة، هذا دليل الإدغام الكامل، فتقرأ بكاف واحدة مشددة. وهذا الإدغام من باب علاقات الحروف إدغام متماثلين صغير. متماثلين يعني الحرف ونفسه، وصغير يعني الأول ساكن والثاني متحرك، وبذلك توفر شرط الإدغام، فأدغمت الكاف الأولى في الثانية، لذلك نرى الأولى مجردة من رمز السكون في المصحف والثانية مشددة، هذا دليل الإدغام الكامل، فتقرأ بكاف واحدة مشددة. يدرككم، يدرككم، ولولا هذا الإدغام لكان فرضا علينا همس الكاف الأولى. يدرك، يدرك. طيب ضم الكاف التالية يدرككم، يدرككم، لأن الهمس منع الإدغام وكأن بينهما سكت، وهذا خطأ، هذا فضلا عن صعوبة القراءة بهذه الطريقة، فكان الأسهل إدغام الأولى في الثانية والقراءة بكاف واحدة مشددة. يدرككم، يدرككم، أينما تكونوا يدرككم الموت. طبعا الميم مضمومة وصلا للتخلص من التقاء الساكنين. إذا هذا هو الموضع الوحيد لإدغام الكاف في مثيله برواية حفص عن عاصم. من أبرز الأخطاء الشائعة في حرف الكاف التفخيم. الكاف حرف مستفل مرقق، فلا يصح أن يفخم، فلا نقول والكاظمين، والكا فخمنا الكاف، والصواب والكا، والكاظي، والكاظمين، والكاظمين. وهذا الخطأ يرد بالأخص عندما تأتي الكاف مجاورة لأي حرف مفخم، وأحيانا الخلط في التفخيم والترقيق يغير المعنى بطريقة بشعة، بالأخص مع الحروف المتشابهة تفخيما وترقيقا، يعني التاء والطاء، السين والصاد، الكاف والقاف مثلا، كما في كلمة نكصا. نكصا يعني رجع إلى الوراء، ومع تفخيم الكاف تكون نقصا من النقصان، فالبعض يقول فلما تراءت الفئتان نقص على عقبيه، نقص خطأ، نكصا. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه. وكذلك ننتبه للكاف المجاورة للقاف، فالكاف إن فخمت تحولت إلى قاف، والقاف إن رققت تحولت إلى كاف، فننتبه عند التجاور لتخليص المرقق من المفخم والعكس، فنقول ونقدس لك قال، لك قال، وليست لك قال. خلاص اوعوا تفخموا الاتنين، لك قا، لك قال. وكذلك كما قلنا مع القاف قل كل يعمل على شاكلته. إذا ننتبه عند التجاور وعند تشابه الكلمات، ويكون الفارق الوحيد هو الكاف أو القاف. والكاف لم تأتي متقدمة على القاف في كلمة واحدة، وما عدا ذلك فالمواضع كثيرة وعديدة. إذا ننتبه دائما لاستفال الكاف، نقول نكصا، كطي السجل، فصكت، فصكت، وليست فصكت، فصكت وجهها. إذا ننتبه لترقيق الكاف واستفال الكاف في كل الأحوال. كذلك من الأخطاء ترك همس الكاف، فالبعض يقف عند صفة الشدة بغلق المخرج ولا يؤدي صفة الهمس، فيقول فاكتبوه، فاكتو، فاكتو. أين الهمس؟ أين همس الكاف؟
فاكتبوه، فاكتبوه. والبعض يقول فأكثرت جدالنا، أين همس الكاف؟ فأكثرت، فأكثرت جدالنا. وطبعا هنا يأتي خطأ آخر، وهو تحويل الهمس إلى قلقلة. فالبعض يقول فاكتبنا، وهذا خطأ، بالأخص أن الكلمة فيها حرف آخر من حروف القلقلة وهو الباء، وكأنه شجع اللسان على قلقلة كل السواكن، وهذا خطأ. الفرق يا سادة بين الهمس والقلقلة هو النفس والصوت. القلقلة مع الباء بمرور الصوت وليس بمرور النفس، والهمس مع الكاف بمرور النفس لا بمرور الصوت. إذا مرة أخرى انتبهوا للفرق، نقول فك وليست فك. فك هذا نفس، أما فك هذا صوت. فلو حولنا النفس إلى صوت تقلقلت الكاف، وهي ليست من حروف القلقلة، يعني خطأ. فاكتبنا مع الشاهدين. كذلك ننتبه للكافات العديدة المتجاورة، كما في قوله تعالى مناسككم، مناسككو، ككو، مناسككم، بشرككم، بشرككم. والكاف لم تأتي مجاورة لنفسها إلا في 4 كلمات فقط، في قوله تعالى فإذا قضيتم مناسككم أينما تكونوا يدرككم، تحدثنا عنها. يكفرون بشرككم ما سلككم في سقر. هذه كانت أبرز التنبيهات والأخطاء الشائعة في نطق الكاف. والآن مع تدريبات وأمثلة من القرآن الكريم. والتدريب اليوم مختلف نوعا ما من باب التغيير والتجديد. في الآية الكريمة التي أمامنا كمثلي، لا نبالغ في الهمس لأنها متحركة، الحركة وضحت صوت الكاف، فنقول وليست كمثلي. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، نبين همس الكاف لأنها ساكنة، ولا نقول إذ قال للإنسان اكفر، هكذا الهمس غير واضح والكاف غير واضحة. إذ قال للإنسان اكفر، للإنسان اكفر. فلما كفر وليست كفر، لا نفخم الكاف. فلما كفر قال إني بريء منك، إن وقفنا نبين همس الكاف. منك قال إني بريء منك. إذا لا نبالغ في همس الكاف المتحركة، ولا نترك همس الكاف الساكنة، ولا نفخم الكاف بصفة عامة. طيب مثال آخر وآية أخرى. واستكبر، واستكبر وليست واستكبر. الكاف مهموسة ليست مقلقلة، ليست من حروف قطب جد. السين رخوة مهموسة والكاف شديدة مهموسة. واستكبر، واستكبر هو وجنوده. طيب آية أخرى في قوله تعالى عسى ربه إن طلقكن، طلقكو، لا تبدل الكاف بقاف، ليست طلقكن ولكن طلقكن. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن وليست منكن. الكاف لا تفخم حتى لا تتحول إلى قاف. طيب نكمل.
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. انتبهوا لترقيق الكاف في هذه الكلمة، وأبكى كا وليست وأبقى. أنا مش قادرة أقرأ الكلمة، مش هقراها، لكن أنتوا تخيلوا لو الكاف تبدلت بقاف، المعنى قبيح ولا يليق أبدا. إذا نقول ثيبات وأبكارا. طيب آية أخرى، أينما تكونوا يدرككم وليست يدرككم. اوعوا تفكوا الإدغام. لو همسنا الكاف الأولى يبقى فكينا الإدغام، وهذا خطأ. القراءة جاءت بإدغام الكاف الأولى في الكاف الثانية، والقراءة بكاف واحدة مشددة. يدرككم، أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم. نفس الشيء الكاف المضمومة لا نبالغ في الهمس لأنها متحركة. طيب نكمل آخر الآية، قل كل من وليست قل كل. ننتبه للحروف المتشابهة والكلمات المتشابهة كذلك، فالفرق الوحيد هنا هو القاف والكاف، فننتبه. قل كل من، قل كل من عند الله. بهذا نكون وصلنا لختام درس اليوم مع حرف الكاف. الدرس القادم إن شاء الله مع حروف وسط اللسان وحرف الجيم. فإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.